بونجور. بونجور. كيفك اليوم؟ سافا، كيفكن انتو؟ يلا يسرا خبرينا عنك ونحن وين؟ انتو ببيت المونة على طريق الأرز. هيدي الطريق اسمها طريق بشكل الأرز. نحن ناطرين عجينة، بتحط اثنين إذا بدك. بتخبريني شو عن المونة؟ هيدي لبنة معزة من عنا أكيد. اوكي. وهيدا كشك بينعمل مثل اللبنة، بينعمل بكذا طريقة، بس هيدا بيقولوا له كشك أخضر. اوكي؟ بزيت زيتون؟ بزيت زيتون اكيد، واللبنة بزيت زيتون. هيدا حامض الحصرم، بنعمله من الحصرم، بنغليه بيكون أخضر مشان يصير هيك أحمر، يعني هالقد بتكون هيدا شراب التوت، شراب الورد، مع زهر، مع ورد. تفاح مع القرفة والزنجبيل. اوكي. مربى الكرز، مربى العنب، مربى التفاح، مربى النجاص، مربى السفرجل، مربى المشمش، تين، هيدا اللقطين، وهيدا الكرز اللي حبة كاملة. انزل لتحت اكيد كله اورجانيك وكله معمول صحي. ورق العريش، اللفت، الكوكتيل، المقتة، الخيار، اللوبي، الحار. بعدين بيرجع كله صوصات هون، بتجي بعد الصوصات الحارة، صوص البندورة، صوص البيتزا، هيدا عصير البندورة. بعد كتير في اشياء، هلا بعدنا باول الموسم، بعد كتير في اشياء بتنعمل. هيدا التوت بيطلع من عنا. نحن بنعمل بهيدا الموسم بنعمل فيه مربى التوت، بنعمل شراب التوت وبنعمل مربى التوت. مربى التوت بنعصر شوي منه تنشيل شوية زوم، بنحطه على النار، بنكيل له سكر على كل كيلو قد ايه بياخد سكر، بنحطه على النار، يعني تقريبا بده شي ساعة بيخلص مربى التوت. بنعبيه بالمرطبين، بنكون نحن معقمين المرطبين، بنعبيها بالمرطبين وبنرجع نغليها كمان المرطبين. توتات من وين؟ توتات من عنا. اليوم رح نعمل مربى التوت اللبناني. يلا سميرة موجودة هون، رح تعرفنا عن كل تاريخ التعاونية وقديش مهمة للضيعة وشو بيعملوا منتوجات. سميرة زغيب، رئيس تعاونية القطايب. القطايب هي تعاونية لتصنيع وتعليب المنتوجات الزراعية. بما أنه كفر دبيان منطقة جبلية وفيها كل أنواع الأشجار المثمرة بيزرعوا الخضرة، قررنا حبينا نعمل تعاونية تكون ما عنا إنتاج يروح دعين، يعني كل شيء نشتغل عليه، نصنعه، نبيعه، هالمزارع يضل يتشجع ويضل يزرع، ما يقول كبيت إنتاج يلي عندي. بنعبي على السخن أول شيء، بيكون بعد الحرارة، يعني بعدنا عم نطبخهم حرارة عالية، ما بدها تكون تحت 85 تما يكون في شيء بقى بكتيريا تصال عليهم أو شيء عايش، بنكون نحن حافظنا بعدنا عن النوعية. بنعبي على السخن لأنه دغري بيعمل سوفيد، بيطلع الهواء منه وبيكون هيك ضغطناه مزبوط. إذا أخذته سنتين بقى عندك ما في هواء فايت، ما خلقنا لجو لحدا لشي يعيش بقلبها، العفونة أو حيالله شي. إذا رحتوا عند حدا وقلتوا له قال لكم أنا مربيات كتير مهمين اشتروا مني، سألوه سؤال واحد: بتعبى على السخن أو على المسقع؟ إذا قال لكم لا أكيد على المسقع اوعى تشتروا من عنده. إذا قال لكم معبى على السخن وبيقنعكم ليش، بيكونوا فاهمين شغلته. فهيدا اللي بعبى على المسقع نو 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 نو. في عنا هون تفاح الكويز يلي هو التفاحة يلي محشية لوز. هذا التفاح ما بينباع، بيبقى آخر شي على الشجر، ما حدا بيشتريه، تفاحة صغيرة. بقى نحن استفدنا منها، والمزارع تميكب ولا شي من عنده، نحن بنشتريه بسعر كتير رخيص، وبنستعمله، بنقشره وبنحفظه وبنحشيه لوز. رائع رائع. معك سلوى خليل بيضون من عيطرون. أنا عندي هون محل بيت المونة، بشتغل يعني وبيساعدوني بالبيت، كنتي، ابني، جوزي، كله يعني بننقي وبنشتغل، كله نحن بننظفه على ايدنا. البلدي بلدي واللي مش بلدي بنجيب من السوق، وبالأغلب شغلنا يعني إنه بالبلدي، اللي بدقوا على ايدي واللي على المكتب.
هذا على ايدي مدفون. المربيات، هي المربيات تشرب البندوره، اللقطين، السفرجل، التفاح، التين، مربيات كلها من جميعه. أنا المكدوس، الزيتون، بكره بتشوف الزيتون بس يطلع الزيتون كله أنا بعمل. هذا البرغل الناعم ايه وهذا الخشن. اوكي، انت بتجيب القمحات هذا نحن بنزرع القمحات وبنحلش وبنحصد ومننقي بنغربل، يعني ناخذ على الغربيل. بعد عندنا بعطرهم ما فيش غربيل. كيف بيعملوا بالرز؟ عم فكر بالغربيل. بتجيب القمحات بتاخذهم على الغربيل بالاول، بتغربلهم، بعدين بس تغربلهم بتكون عندك خلقيني بتسلقهم. كل نازل عندنا الخلقيني بتساع 15 مد. بنسلق كل جمعه، بقينا كل احد نسلق نزلين لانه السطح بيساعش اكثر من هيك. وبنضب وجبه وبنسلق وجبه. اسا لولا الشوبي ما عنديش ولا حبة سميد. ساعات بتقولي سلق يعني بتحطيهم تحت الشمس. يعني عندك نوعين، عندك بالمردين، هذا هون ببيعوا وعندك لهون. بالقنينة. هذا لهون للعالم اللي بدوش يسافر، بس هذا للسفر اضمن عيد هيك. عم نعمل لكم كمونة بندورة، وعم نعمل الفريكي اللي هي من تصنيعنا. نحن عمالي بنشوي، وهلا بعد شوي بنفرجيك على الشواية. وحارس ضيعة كتير حلوة بعيدة عن البحر 700 متر، وفيها مغتربين وفيها فلاحين. بناخد مثلا البرغل، بناخد الزعتر، بناخد كل شيء من الضيعة. فإذا هلا بدك تجرب أنت وتعرف إنه الفريك طبيعي أو لا، بتحط شوية فريك بكوباية مي. إذا كانوا حاطين له صبغة ليصير أخضر، تقلب المي خضرة. بس إذا كان طبيعي مثل اللي عنا ما بتحل المي أبدا. هون بشتغل معه من 2014. بال 2014 اللي ما بيعرف اخترعنا كونسبت اسمه ذا بوكس، العلبة، ذا بوكس، يلي هو كان فكرة كتير قبل وقتها، قبل ما بال 2020 بلشت الناس تخترع العلبة، السلة الغذائية، أو أغلبية الأشياء اليوم عم تطلبوها دليفري على البيوت. نو جارليك نو أونيونز بلشها بال 2014، اضطرينا بعد سنة نوقفها لأن كانت قبل وقتها ب5 سنين، والناس ما كتير فهمتها، وأنه ليش بدي أطلب دليفري على البيت، وليش بدي أطلب موني من الضيعة، ما أنا أهين روح على السوبر ماركت. وبفتخر من هذا الموضوع، بس ما استسلمت أبدا، وبعدني مكفى لليوم. كتير اشتغلت مع هاي التعاونية. الفريكة عندهم بتاخد العالم. يعني قمة الغذاء وقمة الشي طيب اللي ريحة وطعمة أرض لبنان، الفريكة يلي فعلا مش اخذة حقها عالميا، وهلأ رجعت صارت شوي على الموضة. في ناس بتخاف منها قال ما بتنطبخ كتير وبدها كتير وقت. كلهم هول نسون على جنب. نهار اللي بتاكلوا فريكة معمولة مظبوط، خاصة مع دجاج أو مع لحمة، لأنه بتشربها كلها سوا، بتغيروا فكركم عن هالأكل غير شكل. في أروع من ترويقة البيت، مش حيالله ترويقة بيت، ترويقة جبلية، ترويقة من الضيعة، ترويقة قديمة، ترويقة فيها أغلبية الأشياء اللي كتير ناس وقفت تاكلها. الترويقة اللبنانية أكثر بكتير من منقوشة، أكثر من كتير من الفول وحمص. الترويقة اللبنانية هي كشك، هي لبنة مكعزلة، هي مكدوس، هي كبيس، هي بيض، هي كتير أشياء. واليوم استقبلتني ام جمال، ابو جمال، استقبلونا عندهم بالبيت تيعملوا لي مش بس ترويقه، تيفرجوني المونه اللي عم يشتغلوها، وكيف كل واحد منكم، كل شخص اليوم ببيته في يعمل مونه، في يعمل اكلاته، في يعمل حتى شيء يقدر يرجع يبيعه للعالم ويقدر يستفيد منه. صباح الخير، كيفكم؟ ماشي الحال؟ أنا أم جمال. صباح النور، يسعد صباحكم كلكم سوا. أهلا وسهلا فيكم بطالبية ببيتنا. بنرحب فيكم. نحن شغلنا شغله أنا بساعد الحجة كمان بالبيت وبشغل المونة كلها سوا. الأغراض كلها تقريبا من عندي من جنينة، مش كلها لا حتى ما نكون عم نبالغ، يعني في شغلات بنجيبها لكن ما بجيبها من السوق. من هون أكتر أغراضي أنا بجيبها من منطقة شمال اللي هي ما فيها تلوث، بتشرب من مي نظيفة 100%. هيدي أوضة المونة. عنا المكدوس،
مع توم وبلا توم؟ صح. هيدا بلا حار. خبريني اكثر شو عم تعمل. هيديكي مع حار، لانه في ناس تطلب هيدا بلا حار، هيديكي مع حار. بلا حار مع حار؟ ايه. هون عندي التين المهروس كمان. بيتعبى على السخن وبالقلب. على السخن انا صراحه بامن اكثر انه أكيد. احلى. أكيد إيه. أكيد. في هيدا كومبوت الدريق، كمان لحقنا موسم الدريق السنه، كمان عملنا شوي. في عندي هون رب البندوره، هو بعد مش معبيتهم. رب البندوره اللي شفناه برا على بالكم. ايه بس هون ناشفين. إيه. بيغمق لونهم. ايه بيغمق، بحطه بالشمس بحس احلى. عظيم. ايه. في هون عندي شراب التوت كمان. في مربى الدريق كمان، معبى على السخن اكيد مربى الدريق. هاي أنتوني، أهلا وسهلا فيكم جميعا بقانا. قانا بلدة الأعجوبة الأولى للمسيح. عم نستضيفكم بتعاونيتنا وببلدتنا، أهلا وسهلا فيكم. رح نعرفكم شوي عن التعاونية تبعتنا. نحن تعاونية العائلة المقدسة، بنصنع حرفي وزراعي. نحن اللي بنعمله كنا مبلشين حرفي، نشتغل بكل شيء بخصه بالكروشيه، إن كان قطن إن كان صوف، كان بالخرز بالإبرة، صابون، حتى بنشتغل شمع، كل شيء حرفي. من بعدها دخلنا بالزراعة، بلشنا بالقمح اللي هو كنا نعمل منه فريكي، نعمل منه قمح، نعمل منه برغل وطحين. هيدا القمح نرجع نعيد كل شيء ميد ان كانا، وطني 100%. حتى الطحين يلي كنا سمعنا انه 99% يمكن من طحين لبنان بيجي من برات لبنان، هيدا الطحين بلدي بلدي بلدي. هيدا البرغل الناعم يلي بتجعمل كشك، اللي بده برغل، اللي بنعمل منه كبه، تبوله، كبه، تبوله، كل العدة. هيدا الناعم وطني لبناني، براودلي لبنانيز. جنى الايادي دير الاحمر. جنى الايادي دير الاحمر. عملكم شيء هيك سبيشال جديد، ومن الضيعة ومن المزرعة وهيك نظيف وحلو مثلنا ومثلكم. شو بتعملوا مونة؟ اشياء اوكي، مثلا هون عنا هيدا مليسة مجففة اكيد قاطفينه من عنا، لبنة مكعزلة مع حار، بندورة مجففة، لبنة مكعزلة مع زيتون، مقتة مجففة. هو بيت جدنا بس كانوا يعملوها المقتة، لما نقول هلا مقتة الناس بتتفاجئ انه مقتة مجففة. أول مرة مقتة مجففة. المقتة مجففة كانوا بالزمان لما حدا يعمل غدا او عشاء يعملوا برغل على مقتة مع لحم غنم، تكون منسف مثل الرز اللي عنا هلا. التين هو كيلو مي، كيلو سكر وكيلو تين. هلا ليش كل شيء بتخفف السكر الا التين؟ التين هو اصلا فيه رطوبه وفي يعني بضل من انه كويس، بضل محتفظ بالاشياء بقلبه، ما بياخذ سكر حجم كتير، لازم نحط له عياره لياخذ حجمه سكر. بس مي سكر وتين؟ ايه. هلا التين اجمالا بما انه عم نعمل التين، اول شيء انه لما يغلي القطر بتحط المربى، هلا ببلش مبين انه بعده مش مستوي. لما يستوي التين هو اكثر شيء بدلك على انه هو استوى، انه هو بصير لونه ذهبي، وقطره لما اعمل هيك بصير يخيط كتير. هلا شفت كيف بيقطش، بصير تخيط كتير. ما رح ننطر للاخر تيخلصوا الروتينات. اذا بدك هلا See you on the next one.